ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده يكون في تحديث، جديد جامد قوي. ماشي، فاحنا يلا نشوف ايه ده المطعم ده. بصوا، هم قالوا لي في مطعم جديد. ماشي، فتعالوا يلا نشوفه. اوه ماي جاد، ايه ده؟ مش فاهم، انا كسبت. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ الصوت ده شغال منين؟ ايه ده؟ ايه ده؟ هو احنا هو ليه مش مخلينا نجرب اي حاجه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ هنعمل ايه يا جماعه؟ ثانيه واحده، الصوت ده اهو ثانيه واحده على درجه الحراره. وقف من هنا يا جماعه. لا مش ايه ده؟ الفراخ بقت مشويه ولا ايه؟ لا خلاص انا عملت ايه يا جماعه؟ يا لهوي انا عملت ايه؟ خلاص هدي مالناش دعوه، احنا جايين نشوف بس التحديث. والله ما انا ليا دعوه. احنا نقطع الموزه. ليه الموزه؟ انت بتتقشر وخلاص. خلاص يا عم، ثانيه واحده كده، حاول اهدي الحراره. بس اهدي بس اهدي. بصوا ايه ده؟ البتاعة دي، يا لهوي تعملوا ايه تاني؟ بس خلاص، احنا بنحط البتاعة دي هنا عشان احنا نحطها فعشان هي بتستوي يعني. هنا لازم تستوي اكيد. خلاص استلمتها. خلاص. هو ايه المكان ده؟ وايه ده؟ واحد معرفش واحد مين. ايه ده؟ مين البت دي؟ ابعدي يا بنت على المطعم بتاع بنت. ملك، محتاجين لبن. فين اللبن؟ هنا الملك اهو، مكتوب هنا ملك. نحط هنا الملك. ايه ده؟ احنا بنعمل ايس كريم. الله، طب نعمل ايه؟ وفي هنا شطة. يا لهوي احنا بنولع هنا. ايه ده برضه شطة؟ الصراحة كده بروكلين اتحدثت قوي يعني، بقت لعبة حلوة جدا الصراحة. ايه ده؟ احنا وصل ده بس برضه ماشي عشان الناس بتتحدث. لا شغال. ايه ده بقى؟ ده المكان اللي احنا بنطلب منه يا جماعة. انا طلبت 5 ايس كريم، طلبت واحد من ده وخلاص. يعني احنا المكان ده بنطلب منه. وايه المكان ده بقى؟ ده المكان اللي احنا بنطلب منه كده يعني. مش عارف ايه ده برضو. ده احنا بنحط هنا الصينية دي ولا ايه؟ هنا الصينية. انا مش فاهم التحديث اوي، مش فاهم هو بيتعمل ازاي. فنحط دي كده عشان تولع تاني. وانا عجبني التحديث، معرفش كده ليه، لان التحديث يعني ورب التحديث ده جامد بنسبة 100%. يلا عشان احنا كمان نولع. يلا مع بعضينا، يلا هو. بس خلاص يا عم. انت خليها كده عشان في الاخر.
تعالى انت كمان الفراخ دي حطها. هات برضه الفراخ دي حطها. مفيش فراخ تانية ولا ايه؟ تعالوا نشوف الفراخ التانية. ايه ده؟ هو انا مش بس خلاص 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 خلاص. ايه انا هولوع انا بدل. بس استنى واحنا بنقطع الفراخ. تعالوا كده نقطع الفراخ تاني. بصوا ليه ينفع نقف هنا كمان. هو الشوربة دي ينفع تتمسك؟ ثانية كده. الشوربة دي ينفع تتمسك؟ لا معلش دي ينفع تتمسك. مش فاهم. ايه ده؟ احنا بقينا نعمل حاجات هنا. ثانية واحدة كده عايزة اجرب كده. يا لو ده احنا بقينا نعمل الحاجات هنا. ثانية واحدة نجيب اي حاجة. نجيب لابتوب مثلا نحطه هنا. ده احنا بقينا بنرمي الحاجات على اللي احنا مش عايزين ايه ده. برضو نحط ملك تاني. بصوا ايس كريم ايس كريم لا ايس كريم تاني. نحط ملك. عايزين نولع تاني. يلا هوبا. ايه ده؟ السلم ده هوبا. ده في هنا ملاهي دي ولا ايه؟ ايه ده يا لهوي ملاهي ملاهي. مكنتش اعرف ايه ده. الله. لا بجد بجد. واو. لا التحديث جامد والله جامد بالنسبة لي. مش عارفه اقول ايه. انا مش هسيب لعبة بروكليت دي تاني مستحيل مستحيل مستحيل. بصوا بجد جامدة ازاي. كده هنا بقى ايه ده؟ هنا الكاشير ولا ايه؟ مش فاهم. وايه ده بقى؟ ده البتاع اللي احنا بنطلب منه. ايه ده بقى؟ ده البتاع اللي احنا بنلبس منه. ده المكان بتاع الكاشير. عايز واحد ده. عايز واحد من ده وعايز واحد ده. اتنين كمان 5. ده المكان بتاع الكاشير. يشوف واحد طلب كام ايس كريم وكده يعني. اوبا. ايه ده الحقوا ايه ده؟ الكمبيوتر واوراق هنا. وهنا بصوا المطعم كان هنا. كان ده بعدين كان ده وبعدين كان ده بعدين اتطور. انا صاحب المحل بقى. ولسه في حاجة كمان اصلا. بيقول لي انا كسبت عربية بس انا مش عارف هي فين. كسبت عربية فين؟ ايه العربية؟ تعالوا كده نشوف. يا بالظبط. ده بقت بتفتح وانا بتفتح من هنا. وهنا اوبا. بصوا ايس كريم ومش عارف ايه. يا عم الشرطة ما عملتش حاجة. يا عم الشرطة كل بقى. هي دي مش هتشطة. لا مش هتشطة. في حاجات هنا ينفع نبيعها. وبرضه في حاجات هنا. طب نقفل ده كده بعدين نقفل ده. يا لهوي ايه ده؟ اصل كده ازاي مش بيع يا جماعة؟ هو احنا ينفع نسوق؟ اهو في حاجة نسوق. ثانية واحدة بقى نشغل اغاني. احنا ينفع نشغل ايه ده بقى؟ في تربو. بس بقى كده احنا ينفع نشغل اغاني ولا ايه؟ من غير روبوكس. هي
برضه كانوا بيقولوا لي في بيت جديد. كانوا بيقولوا في بيت جديد، بس صح ولا انا؟ ده البيت الجديد. تعالوا كده هنشوفه كده. حمام جامد، ده اللي بنعمل فيها حمام. ماشي. وده المكان اللي احنا نقعد فيه وكده يعني، ونستريح كده ونعمل البتاع ده. ثانية واحدة كده. البتاع ده لا ما ينفعش يتمسك. وده كتاب ممكن نقرأ فيه. وهنا السفرة اللي احنا ممكن ناكل فيها، نقعد كده. عايزة واحد اكل اصلا. لا انا شبعت. ايه ده؟ هو ده بيتفتح؟ لا ما بيتفتح. وانا احنا بنغسل مواعين. انا من ست بيت شاطرة. هو الاكل اتغير ولا ايه؟ ايه ده؟ بص اللبن بقى عامل ازاي، وكوكاكولا، وبقى فيه شوكولاتة كمان. بصوا بس حاجات جامدة. في ادوات جديدة. ليجو. تعالوا كده نبص على ده. في حاجات ادوات هنا جديدة وهنا واحنا مش عارفين. لا ثانية واحدة. التلفزيون هو القنوات اتغيرت. لا لسه زي ما هي. طب تعالوا كده نطلع. ايه ده المكان اللي احنا بنستريح فيه. ده المكان اللي احنا بنستريح فيه يا جماعة. الله بصوا بقت جامدة بالصراحة. وهنا البلكونة. ايه ده؟ هو بقى في ملعب هنا ولا ايه؟ واو. النار هنا ينفع تشتغل. النار هنا ينفع تشتغل يا جماعة. ماشي. وهنا بقى في زرع كتير. وهنا برضو بقى في زرع كتير. ماشي. نفتح بقى. ده كاميرات. كاميرات اهو. تعالوا بقى نطلع تاني وتالت ورابع وخامس وسادس. هنا برضو في حمامات. يا جماعة. وبقى في شاور هنا. شاور. احنا برضو ده المكان اللي احنا بنسرق. واحنا بقينا ينفع نغير لبسنا هنا؟ لا. طيب ده احنا شفنا الحمام ده المكان اللي احنا بننام فيه. طيب دلوقتي انا هقيم كل حاجة في التحديث من 100. البيت والله 56 من 100، يعني مش عجبني بصراحة. والعربية خصوصا الأغنية والمكان اللي بيفتح. بصوا ده يستحق 92 من 100. خصوصا بقى المطعم ده 100%. لا المطعم مفهوش هزار. 100%. طيب احنا كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. متنسوش لايك واشتراك وتفعيل زر الجرس وسلام.